لا ثانيه واحده بس، عشان في كارثه لسه حاصله حالا، وفي ناس ضايعه ومش لاقيينها، يعني في ناس اتوفت وفي ناس مصابه وفي ناس مش لاقيينها اصلا. في مول في القاهره اسمه مول ارابيلا، المول ده اتفجر فيه محل اسمه بيست فور يو، وفي محل تاني جنبه برضه ولع، وفي ناس اتصابت وناس اتوفت وناس مش لاقيينها. يعني بص اتفرج. يا جماعه مول ارابيلا انفجر فيه محلين، محل اكله ومحل جنبه لزق فيه بيست فور يو. بيست فور يو ده شغال فيه عبد الرحمن طارق ابن اختي. احنا دلوقتي بنروح ارابيلا بيقولوا اقسم بالله ما في حد جوه، بيحلفوا بايمانات ربنا ان ما فيش حد تاني في المحل، وان الناس اللي هم توفوا راجل كبير وبنت، فعبد الرحمن مش فيهم. وعبد الرحمن راح مستشفى القاهره. بنيجي مستشفى القاهره بيقولوا ان عبد الرحمن برده ما جاش مستشفى القاهره، ولا في الوفيات ولا في المصابين ولا في اي حته. دلوقتي في المول المفروض عبد الرحمن على اللي بيقولوا في ارابيلا انه مش موجود، وفي المستشفى بيقولوا برضو ان هو مش موجود. احنا مش لاقيين عبد الرحمن، اسمه عبد الرحمن طارق. هل هو في حد نقله في اي مستشفى في التجمع، ولا هم في المول وبيشتغلونا، ولا هو في المستشفى وبيشتغلونا؟ محدش عايز يقول الصراحه، مش عارفين نلاقي الواد. اسمه عبد الرحمن طارق. احنا عملنا كل حاجه ومش لاقيينه. انا عايز اي حد في التجمع، انا رحت كذا مستشفى برضو مش لاقيه. اي حد يمكن يا رب يعني يكون حد نقله وده مستشفى انا مش عارفها، بس ما يكونش مات. وهم او حتى لو هو ولا جرى له حاجه لا قدر الله يعرفونا. هم مش عايزين يعرفونا، هم بيحلفوا ان هو مش هنا ومش هنا ومش هنا. انا دخلت كل مستشفيات التجمع ودخلت ارابيلا، جريت بنفسي دخلت جوه قالوا لا مش موجود. طب يا جماعه يمكن جثه في المحل، لا مش موجود. روحوا مستشفى القاهره. بنروح مستشفى القاهره بيقولوا مش موجود. يجي الظابط يقعد يقول لي على الطلاق ما موجود هنا، اروح لظابط في حته ثانيه يقول لي على الطلاق ما هنا. طيب عبد الرحمن فين؟ عايز اي حد يساعدني، اسمه عبد الرحمن طارق، اي حد يساعدني. زي ما انت شفت وسمعت كده، بيخشوا المول يدوروا على اولادهم، مش بيدخلوهم المول، بيقول لهم مش هنا. لفوا في مستشفيات القاهره كلها تقريبا مش لاقيين الشاب اللي هم بيدوروا عليه اللي هو اسمه عبد الرحمن، مش لاقيينه. فيا ريت يا جماعه كلنا نعمل منشن لوزاره الداخليه ونشير الفيديو على قد ما نقدر، علشان هم اكيد هيعرفوا يوصلوا له، اكيد، لان انت ما تعرفش اهل الشاب ده عاملين ايه دلوقتي. يعني ربنا يكون معاهم وربنا يكون في عونهم. وجع قلب والله العظيم، وجع قلب. انا عمر صاحبي بالمناسبه، انا لما شفت اللايف ده انا قلبي وجعني. انا كلمته ما ردش لان هو زمانه ملبوخ دلوقتي. فانا اللي في ايدي اللي انا بعمله دلوقتي ان احنا نوصل الموضوع لوزاره الداخليه، ان هم يخشوا يتدخلوا في اسرع وقت ويشوفوا الناس المفقوده دي فين. يعني يطمنوا اهل الناس، حتى لا قدر الله لو حصل حاجه وحشه الناس اهلها تطمن، حتى يبقوا عارفين خلاص الموضوع يهدوا، لان هم دلوقتي ربنا اللي عالم بحالهم. فيا ريت بعد اذنكم انا اول مره اطلب من حد يعمل لايك وشير، فلايك وشير عشان الفيديو يوصل ووزاره الداخليه تتدخل ونشوف الشاب ده راح فين ونطمن اهله. بس احنا مش طالبين غير ان احنا نطمن اهله، واكيد في ناس غيره مفقوده، اكيد مليون في الميه، واكيد وزاره الداخليه هتعرف توصل. ده مليون، ده مفيش نقاش في الكلام ده. فبس كده خلاص انا خلصت، ويا رب يا رب ان شاء الله باذن الله خير، وربنا يطمنهم عليه، وباذن الله ربنا هيجيب العواقب سليمه، مش هيكون حصل حاجه باذن الله. يعني ان شاء الله باذن الله خير، ربنا يحفظنا كلنا يا رب ويسترها. وبس كده خلاص، سلام.